ولاد la Pointe. علاش لحقنا هادشي هذا خويا العزيز؟ راهي فتنة في المولوديه. حنا الانسان هدايا الا عنده الدراهم يروح يحكم مونبيلي خويا، يروح يحكم باري، يروح يحكم ليل. اسمح لي خويا العزيز، حنا شوف سيينا فيلم طلياني باليكوني هذا ضربينا 3 شهور ما كاين والو. سيينا فيلم فرنسي يدير longueur، vive film algérien خويا. 4 شهور هو يتقاعد بينا، الناس كاع راهي تضحك علينا نهار كامل. عمر يروح معليش، خليني عمر يروح راح، عمر فلان يروح راحوا كاع خو. عباك واش خص؟ اسمح لي، خص يقول لنا les supporters يروحوا ويجيبوهم من فرنسا. عمر خدم جاب championnat. شوف، عمر خدم جاب championnat، خليني نهضر. شوف، جاب championnat، لعبنا coupe d'Afrique، لعبنا كذا. علاش ما داروش défilé اللي هبطوها ل deuxième division؟ حنا نقولوا حاجة يا لونغار، حنا ما نعرفوكش انت من 14 فيفري، من 14 فيفري يا سي لونغار. شوفني مليح لونغار، انا وليد مولود يا زوالي، عندي اربع دراري خو، راني سامح في كلش. مولوديا c'est un grand club. انت حبيت دير la publicité في المولوديا، انت ما عندكش درهم. عمر زوالي، خبز والماء وكل les joueurs، جاب les meilleurs joueurs في الجزائر. مانيش مع عمر، بصح عمر رانا نشوفوه هو اللي واقف مع l'équipe. يا لونغار ودريف، ربي يهديكم، اليوم الجمعه، اتقوا مولاكم. ما عندكمش دراهم او كاين حميد، او حميد يجيكم les joueurs وراحوا تحكموا مولوديا. يا الرب نعلو الشيطان. مولوديا c'est un grand club. vive مولوديا، vive مولوديا، vive مولوديا. عيب عليك يا ظريف، راك كبير، عيب عليك راك تقسم في الشعب، عيب عليك. اروح انت حكم مولوديا بدراهمك، اروح انت président، اروح انت يا لونكار، اروح جيب دراهمك واروح تحكم. واحد ما قال لك لا لا، اللي يجيب دراهمه مرحبا به. ما انا مع عمر، ما انا مع لونكار، mais لا باش تقعد قاعد بينا اليوم تجي اليوم. خلوا عمر يخدم، خلوه، هذا ما كان. يونامر يونامر بالتمسخير. هاد الشعب كاع يتيك، chaque fois رانا نديرو هكذايا. هادي سليمه، هادي حنا ما نستاهلوش هاد الشيء هذا. لونغار الى عنده دراهم ما يعرفش يسير، او حميد يعاونو يشري له لاعبين ويدير له واش يحب. عمر، قلت عمر ماشي مليح، عمر ماشي مليح، عمر فيه وعمر فيه. احنا الشكل اللي جبتوه من نسحقوه يكون باسمك، ماشي باسم ليتيسيا ميرو. ما مولوديا ماهيش تاع مرا، مولوديا يحكموا فيها الرجال. زوج كلمات، normalement راك فهمت واش قلت لك. قار هذا واش يدير؟ حنا شفناه يخلص دراري صغار يقولوا روحوا ديروا الهول. علاش هكذا يا خو؟ خوا خوا، علاش ديرنا هكذا في المولودية؟ علاش cortège عروسه راح تجيبها ولا افرح l'aéroport او جا تخلصهم 100,000؟ احنا شفناك بعينينا. اشفع عليا، اشفع عليا، اشفع عليا يا لونغار، شوفني مليح، هذه هي الكلمه. السلام عليكم حميد، السلام عليكم خويا. مولوديا كبيره، حنا نسحقوا اللي يجي يرفد المولوديه، اللي عنده دراهم مرحبا به، وفي المولوديه خويا. ما نكون على contre حتى واحد خويا، او قال لهم غريب وشفناها كاعيتك وسمعناها. قال كمال لونغا يجيب الشاك تاعو ويجي وراهو. خلونا نخدموا. شحال رانا في la date اليوم؟ واش بقى لنا؟ حنا مولوديه ونحبوا مولوديه ونقعدوا مولوديه. خلي عمر غريب يخدم. يا عبد القادر ظريف، حسبنا الله ونعم الوكيل. راه قسمت الشعب تاع المولوديه، حسبنا الله ونعم الوكيل. ورقة جيب لنا هادي، جيب لنا هادي، جيب لنا هادي. او نهار لحد ان شاء الله دار لي ديري تاع les joueurs. خاف ربي، خاف ربي. ولا عندكم دراهم تفضلوا واحد واحد، او تفضل ولا عندكم دراهم تفضلوا واحد ما نباريكم طريق. حنا نولوا معاكم يا سيدي، ارواح. حنا ما نحبوا لي عمر لي لونغا، نحبوا مولودي يا خويا العزيز. واش راك دير كاعيتك يشهدوا لك ربي، راك قسمت الشعب تاع مولوديه، وحسبونا الله ونعم الوكيل. les joueurs تاع مولوديه، les vrais joueurs تاع مولوديه اللي يحبوا مولوديه يصبروا، يصبروا. les joueurs مع عمر، عمر parce que واقف خو، واقف معاهم عمر، نص دورو يقسموا معاهم. لونغال هذا من 14 فيفري يا ظريف نع الشيطان. انت عندك دراهم ما حبيتش تجي، ارواح، باب محلول، انا نوقف معاك يا ظريف نع الشيطان. يوم الجمعة ورمضان وجاي ناس تضحك علينا، راك نوض فتنة في البلاد خو. خويا حنايا دوك ولاد مولوديا، وحنا ماذا بيا مولوديا ما تطيح، ما يلعبوا بها ما هو. اللي قادر لها اللهم بارك يجي. هاي ال villa محلوله، حنا نعاونوه. اللي ماشي قادر لها ما يقعدش يدير لنا في المشاكل، اني جاي اني جاي اني جاي، خلي غريب يخدم ونوقفوا. حنايا من بكري معروفين بهذا الشيء يا اخو، حنا نوقفوا مع ال club تاعنا. وشنو كيدخلوا عباد هكذايا ما يديروش علينا l'écran هذا ماكا. يا خو حنا نحبوا مولوديا ونموتوا على مولوديا، واللي يحكم مولوديا رانا معاه، اللي يحكم مولوديا رانا معاه، اللي قادر على مولوديا يحكمها ويقول انا عندي المال رانا معاه، فهمتني؟ يتكل على ربي، الشعب كاع ما راهو معاه. هذا لونغار هذا خلق لنا مشاكل كبار، الناس كاع دات les joueurs الملاح، مولوديا دوك تدير فضله، فهمتني؟ هذيك وراي. درنا الفتنه، درنا الفتنه. دوك رجع شغل الدواس la bagarre، رجع لنا واحد كاين اللي ياكل كاع ليه meilleur، بارك الله. حنا علاش ما جمعنا؟ علاش جا هذا لونغار هذا؟ يا لونغار هذا يتمسخر بينا، يجي يقول لك يجيب الخميس، خميس الجمعه السبت، السبت يقلع، ما كان حتى بونكا تفتح خويا، كاش بونكا تفتح ما تفتحش، يروح لفرنسا يعاود من même tour، هو قاعد غير يتمسخر بينا. هاد الحد هادية، هاد الحد هادي، وكما تفرناش باذن الله les joueurs كاع يهربوا لنا خويا، joueur ما يقعد لنا، فهمتني؟ وهاد لونغار هدايا دار الفتنه خويا، حكم شي عباد رمى لهم شويه دراهم ودار المشاكل، فهمتني خويا؟ خلق لنا المشاكل، هاوليك وراهي. يا ودي هبل الناس هادو، هبلهم هبلهم، شهرين شهرين هو يتقعد بهم. انا الياسما انا صاحبي نعاون في صاحبي انا معاه، هذا الشهرين ويتقعد بهم. الناس راحوا راهم رايحين، مانيش عارف انهم رايحين، هو قعدوا صح. ان شاء الله بربي ان شاء الله هذا الحد تفرع باذن الله، هكذا ولا هكذا.